يا هلا معاكم مون وقصة جديدة من قصص على المصطبة. الحكاية بدأت بمكالمة من صاحبتي كانت منهارة وبتعيط بحرقة وبتقولي الحقيني أنا في مصيبة. قلت لها اهدي وفهميني في ايه. قالت لي مش هينفع في التليفون، تعاليلي البيت حالا. رحت لها طبعا جري، وأول ما قعدت معاها اكتشفت الكارثة. قالت لي إن في واحد كانت تعرفه زمان قبل ما تتجوز رجع يكلمها تاني، دخل عليها بكلمتين وحشتيني وعايزة أشوفك والشغل ده. ولما صدته كشر عن أنيابه وقال لها أنا معايا صور ليكي من زمان، ولو منزلتيش قابلتيني هبعتها لجوزك. صاحبتي للأسف ما كانتش قايلة لجوزها أي حاجة عن ماضيها، هو كان فاكر إنها اتخطبت مرة وخلاص. وطبعا أنا اتضايقت جدا، إزاي تخبي عنه حاجة زي دي؟ المهم الهانم خافت ونزلت قابلت الواد عشان تحاول تخليه يمسح الصور، ولما قعد يلف ويدور ويساومها خافت ونزلت قابلته مرة تانية عشان تحاول تمسك تليفونه وتمسح هي الحاجة، وبرضه فشلت. وهنا كلمتني تستنجد بيا. سألتها حصل بينكم حاجة تانية غير الكلام والمقابلة دي؟ حلفت وقالت لا والله هو ده بس اللي حصل. طبعا أنا ما سبتهاش، فضلت أقطم فيها وألومها إزاي ما تقوليش لجوزك، إزاي تخبي عليه، لحد ما انهارت تاني وقالت لي أنا ماليش غيرك أقفي جنبي. بصراحة بقى أنا جه عليا وقت كنت معجبة جدا بشخصية جوزها، راجل محترم ولقطة وخسارة فيها. فقلت لها سيبيلي أنا الموضوع ده، أنا هكلم الواد وأشوف دنيته إيه. وفعلا تواصلت معاه واكتشفت إن الواد عايز يتجوزها ومش عايز غير إنها تتطلق عشان يرجعوا لبعض. هنا بقى شيطاني حضر، أو خليني أقول الفرصة جاتلي. استدركت الواد في الكلام وعرفت إنه مسح الصور بس مش عايزه تعمله بلوك. رحت أنا مخططة لحاجة تانية خالص. قلت لصاحبتي خلاص هو مسح كل حاجة، بس بلاش تعملي له بلوك عشان ما يتضايقش وممكن يعمل حاجة. وفي نفس الوقت اتفقت مع الواد إنه يفضل يبعت رسايل وصور ليها عشان جوزها يمسكهم. أيوة زي ما سمعتوا كده، دي كانت فرصتي إني أدخل لجوزها. رحت مكلمة جوزها وقلت له بص يا فلان، مراتك صاحبتي وحبيبتي بس الحق حق، أنا شاكة في تصرفاتها وما بترضاش تحكي لي حاجة، وأنا خايفة على شكلك وسمعتك. الراجل طبعا اتصدم وبدأ يركز، وأول ما مسك تليفون مراته وشاف الرسايل والصور القديمة اللي الواد بعتها، عينك ما تشوف إلا النور. من غير تفاهم كلم أهلها، حكالهم الفضيحة ورمى عليها يمين الطلاق وطردها بره البيت. ولحسن حظي ما كانش بينهم عيال. المهم صاحبتي كلمتني تاني منهارة، انت مش قلتي انه مسح الحاجة؟ رديت عليها ببرود تستهلي، كان لازم تكوني صريحة من الأول. ومن هنا بدأت خطتي التانية، قربت من جوزها، قصدي طليقها، وعشت دور الحنينة اللي بتواسيه في صدمته وبحاول أخرجه من اللي هو فيه. وبما إني متطلقة زيه وظروفنا واحدة، الموضوع مشي بسرعة. خطبني، حسيت إنه عوض ربنا ليا، راجل حنين ومحترم. وطبعا قطعت علاقتي بصاحبتي تماما، ما هي عمرها ما هتحبلي الخير أبدا. بس يا فرحة ما تمت، الواد القديم اللي كان عايز يتجوز صاحبتي راح اتقدم لها عند أهلها، وهي رفضته وطردته وقالت لأهلها إن كل ده كان ماضي وانتهى. الواد اتغاظ وقرر ينتقم مني عشان شايف إن أنا السبب. راح عامل إيه؟ بعت سكرين شوتس بكل المحادثات اللي بيني وبينه. لمين؟ لخطيبي جوزها. بعت له كل تخطيطي، وإني أنا اللي قلت له ابعت الصور عشان جوزها يشوفه وتتطلق. خطيبي لما شاف الرسايل فهم اللعبة كلها، عرف إن مراته كانت مظلومة وإن الموضوع كان تهديد قديم وإن أنا اللي ولعتها نار. حاولت أدافع عن نفسي وأقوله هي قابلته وهي على ذمتك مرتين، بس هو كان خلاص شاف إني حية وخاينة لصاحبتي. قال لي أنتي خربتي بيتي وكنتي السبب في طلاق مراتي ظلم منك لله، وسابني. ومش بس كده، ده حاول يرجع لمراته ويعتذر لها، بس هي رفضت ترجع له عشان كسرها وفضحها. حاولت أكلمه تاني وأقول له حرام عليك تظلمني كده، أنا كنت بنقذك منها.
قال لي انتي دمرتي حياتي، مش عايزة أشوف وشك. حتى الواد اللي اتفقت معاه كلمته وهزقته وبهدلته، راح شتمني وعمل لي بلوك. دلوقتي أنا خسرت صاحبتي الوحيدة، وخسرت الراجل الوحيد اللي حبيته وقدرته، وأنا فعلا ندمانة على كل اللي عملته عشانه، وفي الآخر يظلمني الظلم ده كله ويسيبني. هو أنا كده غلطت لما كشفت له حقيقة مراته؟ مش أنا كده حميته من واحدة كانت بتنزل تقابل حبيبها القديم، ويا عالم كان إيه اللي بيحصل بينهم؟ أنا شايفة إني ما غلطتش. انتوا رأيكوا إيه؟